مساء الخير البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم هذا le plateau جديد، plateau miroir جديد، la création تاعي، ما شفتو حتى في بلاصه. حبيت ندير حاجة جديدة l'anniversaire تاعي باش نحط فيه la tarte. هذا le plateau تقدري تحطي فيه une tarte، تقدري تحطي فيه حلويات، كيما تقدري ديريه ديكور في le salon تاعك. اول حاجة واش عندي؟ عندي مرايه، عندي هذا le polyester، وعندي طرف تاع كرتون. المراية فيها 30 على 30، البوليستر فيه 30 30، والكرتون كيف كيف. اللي متابعني على بالو هذا الكرتون هذا اللي نخدم به انا واش هو، اللي هو اللي يخدموا به les cadres. OK، تتباع بالورقة الكبيره، يسميوه les oranges، ب40,000. البوليستر يا البنات راني شريته عند ال quincaillerie، يبيع فيه نص متر على نص متر ب8000، كاين اللي يبيع فيه 8000، كاين اللي يبيع فيه 7000. OK، وعندي ceinture comme d'habitude، اللي متابعيني على بالهم هاد la ceinture. دوك نخلي لكم le lien تاع الفيديو اللي خدمت به البلاطو، خدمت البلاطو بهاد la ceinture. اول حاجة واش ندير؟ نلصقوا هاد البوليستر في الكرتون، نلصقوه comme كيما مالفين بالسيليكون. سخني سيليكون تاعك مليح برك ولصقي به. السيليكون راهو يلصق البوليستر، يلصقو هايل مع اللوح. ومن بعد نجيب المراية تاعي نلصقها فوق البوليستر لحد يعني لهنايا. الطريقة سهلة وبسيطة وتقدري يعني facilement تفريها او facilement تندار. هنا هذه المرحلة كملنا منها، نروحوا للمرحلة الثانيه. انا وش درت؟ انا جبت مرايه. مرايه، انا نروح اللي يبيع المرايات parce que السيد مالفا نشري من عنده، يعطيني هاد المرايات اللي يتكسروا، les chutes. مثلا يجيب له واحد يقص مراية، يبقى مثلا طرف طويل، يمدهولي، نجيبو انا باطل. و même كون تروحي تقولوا اعطيني les chutes، راح يمدهم لك و راح يبيعوا لك ب un prix symbolique. OK، ولا كي تشري من عنده هاد الكبيرة يعطيك الاخرى، les chutes الاخرين واش راح يخلص عليهم؟ راح يطيشهم، راح يطيشهم. انا مدهم لي، جاتني الفكرة هذه درتهم بها وشريت. هو ما يقصلكش هاد المربعات الصغار، puisque يقصهم لك والمستطيلات كون يقصهم لك راح تسقام لك. انا شريت الموس اللي يقصوا به القزاز، شريتو 28 mille، 28,000، وتعلمت نقص، حاجة سهلة خلاص. قصيت هذوك المرايات الصغار، كنت راح نديرهم نقصهم هكا ونحطهم تسمى مستطيلات ونحطهم عند بعضاهم، المهم تبان la découpe هذيك تاع المرايا. ومن بعد تفكرت باللي عندي ال ceinture هذيك، قلت pourquoi pas نخدمها بال ceinture، تسمى ندير مرايا و ceinture، مرايا و ceinture، ainsi de suite حتى نديرو le tour كامل. المرايا قلت لكم فيها 30 على 30، هذو العلو تاع البوليستر فيه 3 سنتيمتر، والعرض تاع المرايا الصغيرة هذه فيها 2.5. درت قصيت المرايا قد ال ceinture فيها 2.5، وبديت نلصق مرايا ب ceinture، مرايا ب ceinture، le tour كامل ساير داير. وراكم تشوفوا كيف راني نلصق فيها، نلصقها بالسيليكون. راني نقول لكم ونعاود، راهو السيليكون يلصق مليح في البوليستر، في الفوم هذا راهو يلصق هايل، يعني راكي باش تحاولي طيريه تقدري طيري معاه البوليستر. وهذا مكان نكملو نلصقوهم كامل، ومن بعد نجيو نشوفو واش راح نديرو المرحلة الثانيه. نخليكم تتبعوا الفيديو ونحكيو حنا على حاجة واحدة اخرى، نحكيو على le prix تاع هذا le plateau اذا اعتمدتيه كمشروع. اولا le plateau، plateau كيما هذا ما تلقايهش في اي حانوت، هذه وحده، c'est une création تاعي، يعني حاجة باهيه بزاف، ما تسقاملكش بزاف، وتقدري تبيعيها ب un prix مليح، تقدري توصلي حتى ل 250، على خاطر بلاطو كبير ماشي صغير، راهي 30 سنتيم على 30. OK، انا درتو مربع، كنت راح نديرو دائرة mais ما نعرف، ما جربتش نديرو دائره. نجربو من هاك نجرب، ممكن نديرو دائرة موديل واحد اخر. علاه درت انا هذا le plateau طالع او عالي؟ حنا دركا ولينا في les buffets تاعنا نديرو par exemple l'anniversaire ولا عرضه، ولا نحبو des niveaux، نحبو حاجة هابطة فوق الارض، حاجة طالعه هكا. C'est pour ça انا درت هذا طالع شوية على la table. قريب l'anniversaire تاعي راح نديرو نحط فوقو la tarte تاعي. OK، كي كملت le tour ساير داير، جبت ceinture هذه نحيت لها طرف، parce que كنتو remarqué راهي فيها زوج جناب argenté simple، ماشي هذاك ال paillettes، simple. نحيت لها جهة باش ما يجيش كيما التحت كيما الفوق. وش هو ال ceinture؟ باش لصقه في المراية وتلصق مليح، على خاطر هذا من بعد راح نغسلوه، لازم لها ال B7000. لصقيها بال B7000 وهذا مكان. وتبعي la vidéo تاعي وشوفي كيفاه كملت الخدمه. وش هو البنات، j'aimerais bien ديروا j'aime la vidéo و commentaire، ما تبخلونيش ب les commentaires وب les partages. كيما راني à chaque fois نتعب ونخرج واش كاين في راسي وندير des créations اللي ما كان حتى في بلاصه، كاين ناس بزاف متبعيني راهم اعتمدوهم كمشاريع في حياتهم، فما تبخلوش معايا معليا بال j'aime، وانا ما نبخلش معاكم، ما نبخلش عليكم بالافكار. ونخليكم تكملوا الفيديو ونلتقيو في حاجة جديدة باذن الله عن قريب. مع السلامة يا البنات وفي امان الله.